السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعلم علماء المسيحية يصدم المسيحيين ويعترف بتحريف الكتاب المقدس. تحدثنا في فيديوهات كثيرة جدا عن تحريف الكتاب المقدس، وقدمنا أدلة من كل شكل ونوع على التحريف، من خلال المخطوطات، من خلال اللغات الأصلية، من خلال النصوص، من خلال كلام الآباء الأوائل. وكنت عرضت في فيديو سابق أقدم شهادة على تحريف الكتاب المقدس، وكانت شهادة قديس الكنيسة يوستينوس الشهيد من القرن الثاني الميلادي. اليوم نعرض شهادة عالم من علماء المسيحية في رأيي هو أهم علماء المسيحية على الإطلاق. هذا العالم اتهم اليهود صراحة بحذف نصوص من الكتاب المقدس. في هذا الفيديو نعرض شهادته ونعلق عليها إن شاء الله، فتابعوا الفيديو للنهاية. العالم الذي نتحدث عنه هو أوريجانوس السكندري، الملقب بالعلامة أوريجانوس. أوريجانوس ولد سنة 185 وتوفي سنة 254 ميلادية. عينه البابا ديمتريوس الأول رئيسا لمدرسة الإسكندرية خلفا لإكليمندس السكندري. كثير من المسيحيين يعتبرونه مهرطقا لأن له بعض الأفعال والآراء العقدية غير الصحيحة في رأيهم، منها أنه خصى نفسه من أجل الملكوت. لكن لا أحد من المسيحيين ينكر علم أوريجانوس، لذلك حتى إن المسيحيين إلى اليوم يلقبونه بلقب العلامة أوريجانوس. قال عنه القمص تدرس يعقوب ملطي يصفه أصدقاؤه والمعجبون به بأنه أمير مفسري الكتاب المقدس، أمير الفلسفة المسيحية، معلم الأساقفة. لا يوجد عقل بشري يستطيع أن يستوعب كل ما كتبه. عندما سمع بشهرته البابا ديمتريوس البطريرك الثاني عشر على كرسي مار مرقس عينه عميدا لمدرسة الإسكندرية، فزاد هو من شهرتها وفكرها، وأصبح معلما للعديد ممن صاروا بعد ذلك أساقفة وكهنة، ولكثير من الرجال والسيدات شبابا وشيوخا. وقبل أن ننقل شهادة أوريجانوس على تحريف الكتاب المقدس لابد أن نعرف قيمة هذه الشهادة، ولابد أن نتحدث عن واحدة من أعماله ومؤلفاته، وهي الهكسبلة أو الكتاب السداسي. هذا الكتاب هو عمل خرافي لم يسبق إليه أوريجانوس ولم يتكرر وليس له مثيل في المؤلفات المسيحية على مر العصور. ركز معايا عشان تعرف إيه هي الهكسبلة، وتعرف عظمة هذا العمل وأهميته، وتعرف ليه أوريجانوس هو أهم عالم في تاريخ المسيحية، ولماذا استحق أن يتبوأ منصب مدير مدرسة الإسكندرية. الهكسبلة كما قلت يعني السداسي. قصة هذا الكتاب باختصار هي أن أوريجانوس سنة 230 في الإسكندرية بدأ في إعداد نص للعهد القديم مكون من 6 أعمدة. في العمود الأول وضع أوريجانوس النص العبري، وللأسف لم يتبقى منه أي جزء في أي صورة، لا مخطوطات ولا ترجمات. وفي العمود الثاني وضع النص العبري لكن بحروف يونانية لخدمة النصارى الذين لا يقرؤون العبرية. زي لما تكتب كلمة أنا، أوريجانوس عمل كده بالظبط، كتبها A جاب النص العبري وحطه في العمود الأول بحروف عبرية، وفي العمود الثاني وضع نفس الكلام لكن بحروف يونانية. ومع الأسف أيضا لم يتبقى من هذا العمود أي شيء. وفي العمود الثالث وضع ترجمة أكيلا اليونانية، وفي العمود الرابع ترجمة سيماخوس اليونانية، وفي العمود الخامس وضع تنقيح للترجمة السبعينية، وفي العمود السادس وضع ترجمة ثيوديثيون اليونانية. العمود الثالث والرابع والخامس والسادس وصلنا منها بعض الشواهد القليلة جدا. طبعا كنت تحدثت عن الترجمة السبعينية في فيديو سابق، أنصحكم بمشاهدته. عموما أوريجانوس أتم الهكسبلة في سنة 245 في 6500 صفحة تقريبا، كما يتخيله جيمس ساندرس وأكثر العلماء. متخيلين عظمة هذا العمل وأهميته؟ طبعا مع الأسف كما قلت لم يصلنا إلا بعض الأجزاء القليلة جدا منه. أوريجانوس ضمن كتابه وضع قصة سوسنة العفيفة، وهي تتمة لسفر دانيال يؤمن الأرثوذكس والكاثوليك بها ويعتبرونها مقدسة، حتى أن الكنيسة الأرثوذكسية تقرأ هذه القصة في ليلة أبو غلمسيس، لكن اليهود والبروتستانت فلا يؤمنون بقداستها. يعني المسيحيين واليهود مختلفين حول نص العهد القديم، والطوائف المسيحية نفسها مختلفة حول الكتاب المقدس، وكل طائفة لها نصوص غير الطائفة الأخرى.
هذه القصة موجودة في الترجمة السبعينية وغير موجودة في النص العبري. فأوريجانوس عمل إيه؟ وضع القصة في الأعمدة الخاصة بالترجمة السبعينية. طب القصة مش موجودة في النص العبري، ففي العمود بتاع النص العبري ترك مكانها فراغ. مش عارف انتوا فاهمينه ولا لا، لكن هوضح أكثر. القصة غير موجودة في النص العبري وموجودة في الترجمة السبعينية، فأوريجانوس ترك مكانها فراغ في النص العبري في الأعمدة الخاصة بالنص العبري، العمود الأول والثاني، ووضعها في أعمدة السبعينية. أفريكانوس وهو واحد من علماء المسيحية ما عجبوش الكلام ده، فأرسل رسالة من صفحة أو صفحتين تقريبا لأوريجانوس بيقول له: أنت ليه وضعت القصة دي في كتاب الهكسبلة رغم أن اليهود لا يؤمنون بها وغير موجودة في النص العبري؟ رسالة أفريكانوس هذه تجدونها في سلسلة كتابات آباء ما قبل نقية المجلد الرابع صفحة 385. فأوريجانوس رد عليه في 7 صفحات تقريبا، ودافع عن السبعينية دفاع مستميت، وأثناء كلامه اتهم اليهود بحذف نصوص كثيرة من العهد القديم. قبل أن نقرأ كلام أوريجانوس لابد أن نتعرف على قصة سوسنة العفيفة كي نفهم كلام أوريجانوس عن حذف القصة. قصة سوسنة العفيفة كما قلت هي موجودة في تتمة سفر دانيال في الإصحاح رقم 13. القصة باختصار هي أن في امرأة جميلة اسمها سوسنة، وكان 2 من شيوخ وقضاة اليهود عاوزين يزنوا بها، وهي رفضت، فادعوا أن سوسنة كانت بتزني مع شاب، ثم برأها النبي دانيال في النهاية. بعد ذلك لما جاب كل شيخ من الشيوخ وسألوا عن المكان اللي مسكوها فيه، فكل واحد قال مكان مختلف، فهنا ظهرت براءة سوسنة. هذه هي القصة باختصار شديد. فأفريكانوس بيقول لأوريجانوس: لماذا وضعت هذه القصة في كتابك رغم أنها غير موجودة في كتاب اليهود؟ وأوريجانوس رد عليه بكتاب كبير بيثبت فيه أهمية السبعينية، وبيتهم اليهود بحذف نصوص كثيرة من الكتاب المقدس العبري، منها قصة سوسنة، لأنها تسيء لمشايخهم وقضاتهم. كلام أوريجانوس تجدونه في المجلد الرابع من سلسلة كتابات آباء ما قبل نقية صفحة 388 و 389، حيث يقول في رده على أفريكانوس: لكن ربما تقول لماذا إذن هذه القصة غير موجودة في دانيال عند اليهود طالما أنه كما تقول قد تسلم حكماؤهم أمثال هذه القصص بالتقليد؟ الإجابة هي أنهم أخفوا حسب استطاعتهم عن علم الشعب نصوصا كثيرة تتضمن أي فضيحة لمشايخهم وحكامهم وقضاتهم. بعض هذه الأشياء ما زالت محفوظة في الكتابات غير القانونية، لذلك لا أعتقد أن هناك اقتراحا أرجح من أن هؤلاء المعروفين بالحكمة والحكام والمشايخ أزالوا عن الشعب كل فقرة قد تجعلهم في محل شك أمامهم. لذلك يجب ألا نستغرب من كون حيلة الشيخين الفاسقين الشيطانية ضد سوسنة حقيقية، لكنها حجبت وأزيلت من الكتاب المقدس بواسطة الرجال أنفسهم، ليس بعيدا أنها أزيلت بمشورة هؤلاء الشيوخ. طبعا بعض المسيحيين بيحاولوا يردوا، فبيقولوا أن أوريجانوس لا يقصد أن النص العبري تم تحريفه، لكن كلام أوريجانوس واضح وصريح جدا، فهو بيقول أن هذه القصة وغيرها حجبت وأزيلت من الكتاب المقدس. حجبت وأزيلت من الكتاب المقدس، هل هذه العبارة لها معنى آخر غير تحريف الكتاب؟ هذا اتهام واضح وصريح من العلامة أوريجانوس لليهود بحذف نصوص من الكتاب المقدس. وكان حظنا جيد إن احنا وجدنا هذه القصة في السبعينية، لكن كم قصة أخرى حذفت من النص العبري قبل إعداد الترجمة السبعينية؟ كم قصة أضيفت ولم نعلم بإضافتها؟ كم نص حرف ولم نعلم بتحريفه؟ إذا ثبت وجود تحريف واحد فما المانع من وجود تحريفات كثيرة؟ فما بالكم ونحن نتحدث عن آلاف التحريفات المثبتة والموثقة، حتى إن أوريجانوس نفسه أثناء رده على أفريكانوس تحدث عن أكثر من نص آخر. وحتى لا يقول أحد إن أوريجانوس عنده أخطاء عقدية فكلامه مش مهم، وما أظنش إن في إنسان عاقل هيقول كده، لأن أخطاء أوريجانوس المزعومة هي تخص العقيدة، لكن في نفس الوقت كان يؤمن بالكتاب المقدس. ثم إن مش أوريجانوس وحده اللي اعترف أو اللي اتهم اليهود بتحريف الكتاب المقدس، الاتهامات كثيرة جدا. من قبل زي ما قلت نقلنا كلام يوستينوس، وهناك أيضا كلام ليوحنا ذهب الفم بيعترف فيه بتحريف الكتاب المقدس. إن شاء الله سننقل شهادته في فيديو قادم قريبا بمشيئة الله تعالى. كما رأينا مسألة تحريف الكتاب المقدس هي مسألة مثبتة بكل الطرق، حتى الآباء والعلماء الأوائل أنفسهم اعترفوا بذلك ولم ينكروه، وكل كلمة قلناها في الفيديو وثقناها بالمراجع والكتب. عموما
انتهت الحلقة، وإذا استفدت منها اضغط لايك وانشرها بين المهتمين، ولو حابب تدعمنا ممكن من خلال بيترون، رابط في وصف الفيديو. لا تنسونا من صالح دعائكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.